السيد كرانا في العلمه. قلت له خويا انا ماشي تاع العلمه. على كل حال رؤوف تهلا فينا، رؤوف قندوم y a rien à dire. انسان زين، هذاك انسان زين. تهلا فيا ال maximum. وشوف ماشي قال زعما خلصني على ال rouleau، un centime ما خش، كيما تفاهمنا كيما خلصني sans problème. لحقنا قال لي خويا نروحوا العلماء كاين اوتيل تما. قلت له خويا انا ماشي تاع العلماء باش نروح حتى العلماء عيان. قلت له نقعد، كنا في هذاك البول مول ولا بول سمول ولا ما بيت تاع سطيف. صح. خدينا une suite ب 45000، انا خلصت على suite ب 4 ملايين ونص. كي دخل قلت له شوف روح direct لل toilette، نحي هذوك ال baskets وغسل رجليك قبل ما تدخل ال chambre. في الليل ما با نصبحوا حيين، لا بتصبحوا حيين، ما يطلقش les gaz تاعو تصبحوا جايفين. يعطينا الصحة. المهم يبدلهاش بالسمانة. يعني مقود هذاك بنادم. وزيد حاجة، الرخيص يقعد رخيص. انا في الجزائر حاجة اللي شوكاتني وشنو هي؟ c'est que الشعب كاع يشتيني malgré كاين هذوك الجايحين.